شكاين يا ربي؟ شكون اللي بعث لي message على الليل؟ نوض نشوف شرسلولي. شكون يا ربي؟ غير ربي يسترها. لما انا كريم هاودي عندي بنهدر معاك. زعما ما لقى غير الليل اصلا، وراه باغينا نتلاقو. اصلا ما نقدش نتلاقو على خاطر شهر الليل، وانا اصلا ما نهدرش مع الشاشرة. راني باغي نهدر معاك على ال chambre. يا ربي شو هاد الغباء، كاع نسيت اصلا باللي قلت له على ال chambre. او يا كي ندير دركا لي نهود له. اوف باين عليها بلي ما جاية، طولت بزاف، ما نقدرش نضل واقف كي من هاك. باين عليا بلي طولتها عليه. يا خني نتمشى فيسع. صاي راني جيت. او تاني منيتك ما لقيتش وقت الا الليل باش يكون وقت مناسب وحتى حد ما يشوفنا. المهم عجل عجل في الساعة. بغيت غير نقول لك بلي انا صح راني معاك، وعلى ال chambre قلتي لي بلي عندك مفتاحها. واه راه عندي المفتاح. وتاني قيتاش نحلو ال chambre؟ درك نروحو نحلوها ونعرفو شا كاين. جبتي المفتاح؟ لا ما جبتهش معايا. ودركا روحي جيبيه من chambre تك ونتلاقو عند ال chambre. خلاص ما غاديش نطول عليك. الحمد لله بلي مالك ما تما ناضت. نروح في الساعة نجيب المفتاح ونعاودو نروح له. الحمد لله المفتاح راه عاد في بلاصته، خلوني نديه. هاي هذا هو الوقت المناسب باش نعرف لا ما شاها مدرقة عليا، وعلاش دات اصلا المفتاح، شاها بدير بيه. دركا اللي قلي نروح ونشوفها شاها باغية دير. باغية دير مع كريم بتحل الشومبرة. كريم صاي راني جبت المفتاح، صاي علامة اعطيه لي باش نحل الشومبرة. شو كحد الصناديق اللي راهم في الغرفة؟ شكاين؟ والله ما على بالي، خلينا نشوفو شا فيهم. ها عليها في الكراطين مستندت بزاف. صبري خليني نشوف هاد la photo مالها. ماشي هاد المرة تشبه لك. هادي ماما. واش ماماك؟ لا ما شوفي فيا اللي قلك تركزي، ما تظليش غير تبكي. شا جاب ماماك هنا؟ احكي لي كلش. ماما كانت تخدم في هاد الجامعة من زمان كي كنت انا صغيرة، وكانت تديني معاها وتوريني كاع الجامعة كي دايرة. وواحد النهار عيط لها المدير، ومن تماك ما عاودتش ولت للدار، وحتى ما عاودتش شفتها من تماك. واه من تماك. كاينه حاجة كبيرة بزاف من مورا هاد المدير. خلينا نقرا المستندات. كيفاش هادي؟ كل مستند عنده اسم واحد كان يخدم هنا من زمان، ومنهم مستند ماما. لا ما ركزي معايا، غادي كاع ندو كاع هاد الادلة ونروحوا لقسم الشرطة. جيبي تليفونك وصوري كاع هاد المستندات من ال A لل Z. صح ما نقدروش نروحوا la police درك حتى الغدوه الصباح. خلاص راني معاك في كلش. صاي راني كماك صورت كلش وبلعت كاع الكراطين. هيا صاي علامة، غادي ندي المفتاح ونعطيه لك وحيد درقيه في chambre تك كي كنتي مدرقاته، والغدوة ربي يسهلها ان شاء الله. صحة تراها خارجة من ال chambre، اللي خلينا كان ندخل chambre تنا ونلعب روحي راكدة، ولا علاه نلعب روحي راكدة؟ نواجهها ونقول لها تحكي لي كلش. بيسا الراجل والله ما قديت بليب. ها مالك نطي؟ على بالي كلش لما على بالي بلا عندك المفتاح وعندك تاني بزاف صوالح اكي مدرقتهم عليا. وعلاه رحتي دركا مع كريم وحليتو الغرفة السرية؟ صح دقيقة، علاه كي تبكي لما؟ شي كاين؟ شا طلالك؟ صاي ملاك، والله ما قديت ندس عليك، صاي السر بزاف كبير عليا. روحي ندخلو نحكي لك كلش. كاع حاجة دارها المدير، كنت حسبتها ناس ملاح. صاي هذا هو اللي صرا. صاي لما بركي كي بكا ودخلي ترقدي، عندنا بزاف محاضرات الغدوة. صحة. صاي لما كيما البارح تبكي، حبسي شوية بكا، والله ماني قادرة نحبس يا مالك. نخبر لما بلي راني رايح لقسم الشرطة ومعايا قاع الأدلة. لما أني مسحقيك. شاه وشنو خصك؟ بغيت غير نخبرك بلي راني داير الأدلة ورايح لقسم الشرطة. صح غير روح. اوف يا ربي، مالهم تلامدين عليها كي الدجاج؟ مالهم والله لا غاية. normalement حنايا اللي يتلامدوا علينا ماشي هي. او المهم لما راني رايح وين قلت لك. صاي لما بنتي، المديرة هي الغالي قال لك روحي عندي في المكتب. ها الصح راني جاية. سلامة بنتي. لها بيغيني، خليني نروح لها وصاي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو خصك؟ بغيت نقدم بلاغ، خصكم تجو تفتشوا شو هاد البلاغ وش هو غادي نديرو فيه. عندك أدلة؟ ايه عندي أدلة، راهم قاع في هاد التليفون مصورين، والبلاغ على الجامعة. المدير راه مدرق واحد الصوالح في غرفة، مستندات تاع ناس كانوا يخدموا عنده من زمان وما عاودوش ولوا، وكما كتشوف هادو هما قاع الأدلة، والدليل القاطع باللي المدير ماشي خلينا ندخلوا لهذيك الغرفة. صاي صحيت، كيما غادي نقدروا نديروا خدمتنا غير مد لي التليفون. صح تفضل. عندك بزاف أدلة. معليش تقدر تجي درك، لاخاطش قادر المدير يكتشف في اي وقت. كيما هكذا مجرم كبير ومن زمان ما لقيناهش، وما توقعناش بلي هو مدير اكبر جامعة. راني جاي وجايب معايا الفريق باش نديرو عملية تفتيش كبيرة. دلنا على الجامعة برك. لا ما حسبتني بلي مانيش فايق لك، راني فايق في كل خطوة درتيها. على بالي بلي انت بنت اسيا وجيتي تحوسي عليها، دخلتي هاد الجامعة بالذات من على بالك شكون، وانتي اللي درتي مفتاح الشومبرة، ونسيتي اصلا بلي كاين كاميرات. واصلا ما تخافيش غادي يصرالك كيما ماماك وما كانش اللي غادي يعرف عليك. ها كنت حسبتك بلي ماكش فايق لي. كيفاش هادي انا ما نفيقش البزه كيفك؟ كنتي باغا تشوفي ماماك، دوك نديك عندها ودوك تشوفي كاع شي غادي يصرالك معاها. كما قربتي الشومبرة كان راها ماماك normal، بصح لا انتي لا والو. صبري عليا، روحي بعد عليا، روح بعدني، بعد عليها. شك حس بروحك. ها شكون هنا؟ la police شو جابكم عندي؟ جابنا اللي جابك ان شاء الله. عندنا بلاغ من طالب من طلاب الجامعة بلي نتاك مدرق مستندات الموظفين القدامى، وديت معاهم تصاوير، وهذوك التصاوير كان اخر يوم ليهم، وعلاه كنت مبلع هذيك الغرفة. واخر امرأة شفناها هي امرأة اسمها آسيا، واللي هي ام البنت اللي لها موراك. وقاع هاد الادلة اللي قلك تجي معانا للقسم، بصح قبل لازمك تعترف كلش، ولازمنا نفتشو قدامك الشومبرة وتقول لنا قاع التفاصيل. فين حضرة الضابط؟ والله ماني قادة، ما نعرف شو صرا لماما. يا ربي شكاين على la police جاو. صاي لما صاي بزاف بكا، راهم صاي قبضوا عليه. ما نقنعش حتى كي نشوف ماما، ما نقنعش حتى كي نشوف ماما. راح نهودو للحديقة، ترفهي شوية على روحك. صح مالك، يلا. Ça y est، la police، قاع الأدلة هم قدامك. بالتالي أنا ينقبض عليا بسبة بزاوز. البلاصة شاهم درك فيها قاع. شو هاد البلاصة عليهم دركها بحيط. Ça y est، كشفوا كلش. نلزها ونشوف. كاين قاع قبو كامل تحت. حضرة الشرطي شال قيس قبو كامل. هذا هو اللي ما كان مدرق والو. كاين قاع قبو كامل تحت هذه المنطقة. خلونا ندخلوا لهم ونفتشوه حاليا دركا. وقعها من مديرنا لقلي ندخل من مورا. كاين واحد هنا، كاين واحد هنا، لا هنا بوليسي. سمحي لي مدام، بصح قولي لي شو صرالك من الان للزيد، وش داير فيك هذاك المجرم؟ وتاني ما كناش غادي نلقوك الا بفضل بنتي. واه بنتك مدام، كيف امان. دركا غادي نمدولك كسوه وتاني ما شطي شعرك. بنتك ها منهارة عليك. تخيلي ماما ما تكونش هنا مالك. Ça y est ما تقلقينيش، لا ما بكيتي بزاف. Ça y est نقبض على المجرم وان شاء الله نلقوها. لا ما شكون ماما؟ ها ام لما؟ المهم غادي نبعد من الطريق. ماما مانيش مأمنة باللي عاود شفتك ماما. حتى انا مانيش مأمنة بنتي. المهم عاود بنت يا خينا. كنت حاسبة ما اللي انتي رحتي وخليتيني. هذه عمرها ما تصرى بنتي. المهم انا مع بعض درك.